نبذ أكاونت خندي أسين ترى إلنا شوعات نتبش دشته مالت شوعات مليون 600 شحن نبذ أكاونت جاب ملك برز أتونا مالتي سلازي كابز شوعات نتبش دشه كم مقالة مسمس عنيئن نيمس عن حنت قطع خندي كم عن جم قرلوا عليهم مسمس عنيئن مسنا كراي ماكينون تخافيلو نحن تخيلو كيس عقرشي نقنتال شعات تشح نشو ما أنت ميت قنتال كا شوعات نتدخل تهايبو كندي كون ماتي خمتي نجيركم صنحق أنسو شوعات نتدخل تأكيد لكم صنع شوعات شدشة بين تأكيد بز أكاونتنا بز نايك فلترات تأكيد سلازم خاوش شوعات نتدخل الناس كلهم دي تعرف 400 شيح مالتي كاتلنا خن كاتلنا أبزم مثلا خاص لزوا حدا مالتي أو قدر خاطر وصنح زولنا بشو منتش حزنا ديرنا إذا شو منتش خمنا رخيبنا كاب أبومبر سلام مالتي كندي يقولون جم جيرنا شو منتش يخون نحنا خن بقص كنا مجمرة قلت جنزب شوعات شو دشة أي آخر النيرو أبزغ تردوز لكم مالتي كسر 4 شوعات إذا أكل آخر النيرو تجنزب تعمل النيرو أما قد دخلنا جن دا توسخ كسب شوعات شو دشة بس مالتي سلازي مجمرة شو دشة ميتخن تالنا خن إذا حاسين نيرنا بدحريقو وسيخمنا مالتي أو هلاند زركبو أبزخ نقول سمينا بحفشة حدا شوعات وسيخمنا كم ندابله ببخلت مئتي بب50 شح ندابله كسر شوعات شو دشة آخر نشوف من تميت خن تال آخرنا زبرو خنا لكم مالتي كاو قصيلنا أبزي مسو حدا أو قدر جاءته سبات مسو كم أنت نيتقار حواتنا قليلو استوسخ قدر ما تكسر كل تميت 5 انتبهيلو حمش تخنتال 10 3 خيلون بحساب سواء حمشن قرش جزينا مالتي الزخاخ ندي ود ساعة شو من تنشحن 475 بر كفيلنا كون قصيلنا تمال نجوه مالتي يسمع الذي أشي حمش تخنتال 10 3 خيلون بحساب سواء حمشن قرشي نخيلو مالتي سلازم إذا حمش تخنتال 10 3 خيلون كندي كفيلنا له ساعة شو من تنشحن 475 تمال نجوه خات شعة تخنتال 8 كيلون نحن تخيله بحساب 8 7 9 شحن 120 كفيلنا لازم تقلل لما تدوسخنا يا خاطر شو ما انت 100 خنتان 117 شحن 595 بر وسخنا بالعلم مالك سلازي كابت شوعات نشد شيلنا يصنحنا الناس كله زي كله وصايتات 382 شحن 405 يخون برودي سقابزي دغملنا كدغملكم دولا سنصري دغملنا تاقوتر تريفا زلا كلتن እሺ حراي ስለዚህ በሐፈሻ ሸውዓተ حمشتنا 13 كيلو مسبلك تمالي بدحري وسخكم هندي 89 كيلو ስለዚህ እነዚህን ካ እንደምናለን بحساب 8 نخيلو 79 شحن 120 بر ديسم دني ስለዚህ በሐፈሻ እንደይ ተፈና ካብዚ ሸውዓተ ነጥቢ 6 ዝበልናዮ 280 شحن 405 بر خفتنا ثلاث مالتيو 280 شحن 405 بر ازين ترف مالتي እሺ دحيرن زعتونا الله كاب بلجيم زعتوا مالتي حجي دحيرن زعتوا سنكا نغركم مزين كدمرو مالتي حجي تمالين اتين زين غنزب أقدمهم دولة من نيرم أبز معسكر مثلا مالتي 280 كلتن الحمد زوم غير كاس حبونا أخذ له خلا أنا راح نقول كان خلينا معنا بزغنا هراي أبدي الله كم محبر مسوقنا حركة اللهم دعوات مال الدميرنا سلسلة صراحنا يمسا 5 الله فيتنا يراتن ገንዘብ كساب زي أتونا جن أي دمرنا يعني مالتي حجي كنت مالاتين درسن سيد الله حجي داويت تنكف لي صفحنا نسبة لكم مالتي سلازي 428 شحن 500 زين كاب بيلجيمز مزاين مالتي بمنقد نصراب حونا محبر حمرنو كده انا مهت حمرنو تبع بيت خرسيان اكيد مسودنا مالتي بحفشه ابزخ زردرومي 428 شحن 500 بر زين وسخوا لنا تنزلوا على الله اخبرها لكم كندي مزيلكم 710 شحن 900 5 نزي مسل طرف ገንዘብ بحفشه نحن ورح ابو اديس ابا نكبينا صبصاب كان نغبرنا خمس حجي مساكم باكل نغبر زلنا باكلم بلايفن مستمع يدغزلو 5 قرش زواصنو ورحي نغبرينا ስለዚህ مستملسنا ናይ ኣብ መገዲ ይኹን ናይ ተፋለየ ወጻይታት ንغبرينا ማለት ሕጂ ግን ናይተን እኽሊ ቶም ፋያንስ ወጻይ ዝግበርና ንሕና ደውልና ናኽፈልና ኣሎ ነጆህ መጽኸልና
ኣብ ባንክና ወይ ከዓ ኣብ ኢድና ንሕዘ ገንዘብ የለን ጥራይ ኢድና ንመጽእ ትኬት ቆሪጾም የፋኑና ተሰማሚዖም ደዋዊሎም ከዓ ናፍታ ቀጥታ ናፍታ ትግዛእ ዘላ ትካል ናይ እኽሊ ናብኦም ይኽፈል ማለት እዩ ስለዚ ነዚ ይመስል ዝኾነ ሕቶ ወሪጥ ተተልኩም ከዓ ዝርዝር ወዲ መስቀልሽ ዝርዝር ኣስማት ብሓፈሻ ከዓ ማለት እዩ ነዚ ገንዘብ ዝኽእከብ ብማሕበር ይኹን ብውልቂ ዝለኣኹ ኣስማቶምን ቴሌፎኖምን ዝሓዝናዮም ማለት ክሰድዎ ከለዉ ደው ኢሎም ክንዲ ገንዘብ ካብ ማሕበር ክንዲ ካብ ማሕበር ከም ዝንበሃል ክንዲ ገንዘብ ኢሎም ዘፍለጡና ኣስማቶም ዝሓዝናዮም ቦቶም ኣድራሾምን ኣስማቶም ሒዝና ያለና ዝርዝር ክንገብረኩም ኢና ንስኹም ከዓ ተመስግኖ ማለት እዩ ከምኡውን ብመልክዕ ቲክቶክ ናብዚ ኣካውንት ባንክ ክኸውን ይኽእል እዩ ናብቲ ጎፋውንድሚ ከምኡውን ናብቲ ግፍቲ ንኽኣቱ ዝፀዓሩ ማለት እዩ ብመልክዕ ቲክቶክ ጎስጓስ ዝገበሩ ኣሕዋት ኣለዉ ንሳቶም እውን ኣስማቶም ክንዝዞሎም ኢና ማለት ስለ ዘይምስማዕ ስለ ዝተፈጥረ እዩ መንጎ ገዲፍና ማለት እዩ ስለዚ መጀመርያ ናፍቲ ኣስማት እቶም ገንዘብ ዝሃቡ ክንዲ ዝሃቡ ዝብል ናብኣቶም ከብለኩም ብድሕሪ ኢኻ ናብቶም ጎስጓስ ዝገበሩ ብቲክቶክ መልክዕ ናብኦም ከብለኩም ይስማዕ ለዲ እሺ ያለኸ ግን የነጸርፈ ها مالسكي كندي لنا حج بانكي دولار مركا ወይ ጉድርስ ኦኬ እሺ አመጨረሻ ዘይበረህል ካዋብ እሺ አመጨረሻ ወዱ መልስካት ዘይበረህሉ ይልካተፍ እሺ በሐፈሻ ማለት ይዜን ኣብ ባንክ አብሲና ናብታና ማህበር ዝመጻ ገንዘብ እዚያ ነገርናኩም አለና 282 ሽዕን زين تلفلكم صراحه ما تتصفوا صنيحكم مثلا مثال 282 شحن 405 تدمروا 428 شحن 500 كندي مزيلكم 710 شحن 905 اجي تقلالا ترف اب بانكي ابسنيا زلي حازر بحافشا اب غفاوند من اب تيك توك زلخا اب تيك توك 43 شحن اسم بزنغورنا مالتي بعين خاص لزي ترنس 43 شحن دولار اب تيك توك اكاونتي الله نحنا حاسبنا زنبرنا እቲ ኣብ ቲክቶክ ዘሎ ኣብ ብጊፍት መልክ 43 ዶላር ዘሎን እቲ ኣብ ጎፋውንድ ምን ዘሎን ኩሉ ኣኪብና ዘይቲ ይኹን ሳምና ይኹን ኩሉና ክንዕድል ሓሲብና የርና ማለት እዩ እንተኾነ ግን እሱ ክመጻ አይካልን ንምንታይ ሊሚት ኣለዎ ከም ዘለዎ ከም ዝጋጥም ተባሂሉ ክመጻ አይካልን በቲ ዘጋጠመ ቴክኒክ ስለዚ ክመጽ ተስፋ ንገበር ብምንታይ መልክዕ መጽ በሐፈሻ ምስኮም ክንዛረቢና ንሱ ንግዜና ኣምላኽ ንግደፈሉ ስለዚ ኣብታ ጎፋውንድ ሚ 29060 ብርና ንክሳብሎ ማዓንቲ እሱ ክትሪዎ ትኽእሉ ኢኹም تيك نقرأكم زوجنا سبكري أخلي مالتي أما عالت ولا حنت غش توسيها حنت سنتين توسيها ترى أنسا تناجيف تتريها تفضل يدخل سلزم بحفش أب جوفاوند مي 2 شحن سابرني لكم أب جيفتها 4 دولار أبزا أكاونتنا زي خا خندي شو عاتي 210 شحن 900 حمشتن بير زرت راس قابزيا سلزم نابتهم أسماتهم استاي ذهبنا نابهم قبلكم هرّي بوكيل كفل ترادو أمريكا زل حاونا ليك أمزمران مرهاو صقاي مالتيو بقو تأكيبو شو من تميتنا 4 ناي أمريكا دولار أكيو سيدنا زغا ناهم ميتي سناي تدس 300 قدي تسفاسيون كل تميتي رهوا ميتي صقا تخلصيون 30 ماما سلام بسم كده مهرت 100 دولار زين تأكيدا شو من تميتن 4 بمجدي ليك أمزمران مرهاو صقاي زمصنا اجي تشريفو ببر كندي يخون 145 شحن 600 بر مالت 56 مليون كمون اب هولاند زركبو تمرت سنبتن حزبن تاكيبهم بمنجدي روبيل حاونا سدو 1.7 مالت 1 مليون 700 شحن بر مالتي ازي حنت ماكينه لنا نزارو نمرنا مالتي 100 شحن ملينا 200 كونتال بسمم تاكيبا زي انزي تبايلا حاسبا زنبرتيا سلازي 100 شحمل إنا خابتي زمت نبر استفاد عليه جنزب 100 شحمل إنا حنت ماكينة زيوم ناي هولاندي بمقدر بيل حاونا السودو حنت ماكينة خلتهم يدو خنتال كيلو منا بزاقات أمخت مسجون ومالتي نقول لهم بحفشة بمحبر أبي نفسي كش محرت أب كش قبل سلا كهاجر إسرائيل حمش 207 شح بر محبر أبي نفسي أدي مريم كش مراتهم كبعد ساماتي 10 شح بر عودت تبهال تيك توكر قالتوا هادو $200 ببر تشريفه مثلا خلص 35 شحن 400 بر حنت جباري سناي سمي أملاخ فلت الله يزبلت مالتيو كهاجر إسرائيل 52 شح بر بسم كده أنا مهرات رجعت حفتنا كهاجر إسرائيل 35 شح بر سمع على ريحات إيش زي أخا بسم كلهم قدسان بسم دك عين زبلت مالتيو حنت حفتنا 10 شح بر بسم آلافات ملاك 10 شح بسم حواء طلالة 32 شح بر
ካብ ስዊዝ ማሕበር ኪዳነ ምህረት 21000 ብር ብመንገዲ ወኪል ክፍል ተራድኦ ሓፍትና ኣዛሚት ማለት እዩ ኩሉ ግዜ እዚኣ ካብ ቲክቶክ ጎስጓስ ትገብረልና እያ ማለት እዩ ሓፍትና ኣዛሚት 21000 ብር ማሕበር መንእሰያት እንዳዳሽም ዝበሃሉ ሰንዓፈ ካብ ሃገር ሆላንዲ ብመንገዲ ሓውና ጆሲ 1000 ኢሮ ብብር ተሸሪፉ ክመጽና ከሎ 198000 ብር ማሕበር ደብረ ሰላም ቅዱስ ኡራኤል ካብ ሃገረ ኢንግላንድ ማለት ዓዲ እንግሊዝ 552,000 ብር ብመንገዲ ሓውና ወዲ ሓጎስ ማለት እዩ እዚአን እንታይ ኣሚሎምና 552,000 ብር ኣብ ክልተ ከፊሎም ማለት እዩ 430 ነዚ ማዓስከር 122,000 ካ ቀጥታ ናብታ እንዳሓዋስ ስለዱለይ ነቶም ናይ እምሮ ፀገም ዘለዎም ኢሎምና ማለት እዩ ከማኢሎም ሰይዶምን ቀጥታ ካ ናብቶም እንዳሓዋት ተሰዲደ ማለት ስለዚ ናብዚ ማዓስከር ክንደይ ሰይዶምና ማለት እዩ 430,000 ብር ብመንገዲ ወዲ ሓጎስ ማለት እዩ بمقصال بيتكريستيان كيدان مهرت كاب هاجر كندا بنك فرز بهال بوتا بمنقد حاونا مريح سنة يستبهله شو $100 تشريفه ببرك مثلا خلو 9.6 بر مالتيو كاب هاجر كندا هم بمنقدي حاونا سيراك 360 بر أبسوي ذركو محبر كيدان مهرت بمنقد منقصاب 54,600 بر بوكيل كفل ترادو حافتنا أبسوي زلا وحزيت أب هولندي يقريتها موكل كفل ترادو حفتنا وحزيت أب هولند تقمت ببجزء زعكبته خمون مزنا يقص كواس قنية مالتي شحن شو من 195 إيرو أكيبا كسدلنا خلاها 340 كلتن شحن 10 برن مالتيو سيدات لنا مالتيو كاب جروب أديتات دكنان مزايا من زبلا جروب زلوا أب جرمن زقمت مالتيو هاجر جرمن زقمت 580 إيرو زي تشريف خمس خلو 200 شو من تنشحن شو 880 إزغاء من قدي ماما مرهاويت تبهال مالتي نزاولع أدي أماتي بحفشة كلتي أنتم صدر عن جوس هذا الله من قدام كذا مسجنون كم وين كاب سويس بمقد حفتنا صابرين استأكبه أبزنا جوس كواس يزون شحن 400 ناي سويس فرانك استبهال الجنزب أكيباتنا ماتي صدروا خلنا معنا خاص 300 شح بر أتينا كم وين كاب محبر كده نمهرت ترينجن ملهاوزن زبال بوتا جرمن كلتا 128 شح بر محبر أبنا أرقاوي بوكيل سميرة كاب سويسرلاند كلتا 110 شح بر بسم عدغالا أبهلان زركبو 309 شح بر بسم موعلتي بريال تيك توك مالتي 321 شحن 150 بر كاب محبر أبنا تكلا هيمانات هولاند زركبو 163 شحن 50 كلتن بر سارة زميكيل تبع حفتنا 10 شحن 420 كلتن بر بمنقد قويتهم محبر قدس ميكائيل تمر سنبت 8 شح بر دحيرو زعتوا ناونكم مالتي كاب بلجين بمحج خلهم صنحنا كاب بلجين محبر هامرنو اتوربن زبال بلجين بمنقد حاولنا نصراب زمحج خلهم صنحنا مالتي 428 شحن 450 مالت نجرنا يروجن أكاونتنا زي أتواصل زبرة أيدمرنين أبزجن أبتصحف كحلف سلزلهم صحيفنا يوم مالتي سلزي تي أسمعتهم استقلت أنا زي مثل مالت زيهم تصحيفهم زلوا زم حجنا نقولكم صنحوا دويلهم كنت زجن زم نشد على الناس وليهم تقلا لا خي دوروا أو خلوا نفتا أكاونتي تا أكاونت الشير ستبه نبرت 5 شح 10 شح قرشي كاب أدي شا يخون كاب دقة بس تفعله مقدي نبتا بانك زاتو نيري تتقلي لي يزشوا عتن شدش زبناكم مالتي برودي زياتهم كنت عايز جوورنا دويلهم زنجورنا أبي بوتا مخانم كندي جنزب صدقهم زلوا درسهم حزنا لصحفنا يا مالتي لذي نزي مثل أتوم تيك توكرات كم زجيرهم نزه حزب حق الزجورو مالت بميديا مالتي حواتنا بشجر اللو أبشك اللو أم يموتوا اللو ندابلو قص زجورنا حواتنا اللو نعاتهم من كم سجون سلزقبهم أسمعتهم تصحيف اللبزي بستفعل مهنيات سمهم كي حزنا يسترفها مزاجات أمي ناي نتناجي قام مخانو فلت مالتي صمون كتير مسجونهم كلهم بحفشة مالتي ولا سمهم ما يتقص بملهم تي حزبي تراي خون إرتراي خون بزي فرجة بزي عليت بزي بوتيكا كل يقص قص قبنير نخل صمكا كتير مسجونوا بزاجات أمن حبركون فتو حرة يا تيك توك زحق جوزنا أحوات في اللي ودي الري مس فاميلي ومالت مسناتو صعبتي فتحي كمو مس سدرا بيتو مس صعبتو شاولي ودي الري مس صعبتو مس فاميلي جوجو حمت
ዋዜማ ከምኡ ምስ ፋሚሊኡ ቆራጠ ኤረይ ምስ ፋሚሊኡ ማሬዳን ዝበሃል ምስ ፋሚሊኡ ሞኒካ ከምኡ ምስ ፋሚሊኣ ቲክቶከራት እዮም እዚኦም ቶማስ ተዋሳኣይ መሪሕ ውን እቲ ቶማስ ተዋሳኣይ ኢልና ዘለና ትፈልጡ ኢኹም መሪሕ ከዓ ነታ ጎፋውን ድሚ ዝሃበና ማለት እዩ ኣኪብዋ ነይሩ ድሓር ግን ንኽፍል ተራድኦ ኣረኪበያ ኣለኹ ንስኻትኩም ክተብፅሑለይ ኢሉ ንዓና ዝረከበና ማለት እዩ መሪሕ ዝበሃል ከዓ ነታ ጎፋውን ድሚ ኣብ ደገ ኮይኑ ዝኸፈታ እዩ ተመስግኖ መዛ ኣጋጣሚ ጓል ሓር ጓል ውጭ ኤረይ ምስ ፋሚሊኣ ጓል ሃገረሰብ ምስ ፋሚሊኣ መዋዕልቲ ሮያል ዝበሃሉ ብሓባር ኩላቶም ናኑ ምስ ፋሚሊኣ ዓወት ካራ ምስ ፋሚሊኡ ሚካል ዓዲ ጥልያን ምስ ፋሚሊኣ ሙኒር ምስ ፋሚሊኡ ጓል ኣሉላ ምስ ፋሚሊኣ ኣቢ ጸንዓ ደግለል ምስ ፋሚሊኡ ነዚ መስሉ ግን እዚኦም ጥራይ ኮኑ ማለት እዚኦም ኣስማቶም ዝሃቡና እዮም ካብቶም ሳና ኣብ ቲክቶክ ዝሳተፉ ኣስማቶም ዝፈልጦም ወይ ከዓ ናይ ቲክቶክ ኣካውንቶም ዝፈልጥዎ ጽሒፎም ዝሃቡና እዮም ካብ ስማቶም ዘይተገልጸ ግን ብዙሕ ጻዕሪ ዘካየዱ ከይደቀሱ ዝሓዘሩ ዓይኖም ክሳብ ዝሓብጥ ታብታብ ኩሉ ኢደም ክሳብ ዝሕመም ከይደቀሱ ዝሓዘሩ ብዙሓት እዮም እዚኦምን ከምኦም ዝኣመሰሉና ማለት እዩ ስለዚ ብሓፈሻ ነዚ ይመስል ንስኹውን ንኹሎም ማለት እዩ እንቶም ኣብ ቲክቶክ ዝተዋስኡን እንቶም ብገንዘብ ዝሰደዱ እንቶም ብሞራልኹን ብኩሉ ነገር ዝደገፉና ጽቡቕ ጌርኩም ከተመስግኖም ንላወኩም ነዚ ይመስል ብወገነይ ይወዲ ኣሎ ንሕና ብወገንና ወዲና ኣለና ትሒዝናያ ዝነበርና ነዚ ይመስል ሓሳብ ክንቅበል ሓሳብ መጀመርያ ሓቀይ ሓሳብ መጀመርያ ሓሳብ ዝኾነ ርእይቶ ወይ ኣላ ነቐፌታ እውን ንቕበል ኢና ለካ ነቐፌታ ሞ ቀዳይ ደረጃ ይሱ ኣቦታት ናባኹም እያ ዝሓቶ ያ ናባኹም እያ ሕጂ ሰናዶ ትዕሉ ኮይና ዳ حزلكم لا لا